السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اموركم مزيان وتحية طيبة للجميع. مرحبا بكم مع اخوكم وصديقكم علي على قناتكم قناة فرنسا بالدارجه. فيديو جديد خفيف ظريف غادي نهضروا فيه الاخوان على موضوع التذاكر والسفر الى المغرب. هذا الموضوع هذا اللي داير واحد الضجة مؤخرا، كلشي كيهضر عليه، اللي كتسيدي كاين واحد الغلاء في التذاكر، والتذاكر واصلين ما بين 4000، 5000 اورو، 3000 اورو. كاين اللي قالت بالنسبة للناس ديال كندا وامريكا واصل حتى ل 10000، 12000 اورو. المهم غادي نشوفوا الاخوان هادشي كامل صوت وصوره، ونشوفوا هاد القضية ديال هاد التذاكر واش بصح غاليين ولا غير زوبعة في فنجان. المهم حنا غادي نشوفوا الاخوان موقعين اللي كيبيعوا التذاكر او اللي ممكن انك تقلب فيهم على التذاكر الاخوان. لكن قبل كل شيء ما تنساوش التطبيق ديالنا الاخوان، تطبيق Sendwave اللي يمكن لك به تصيفط الفلوس ديالك للاهل والاحباب المغرب، سواء كنتي في فرنسا، اسبانيا، ايطاليا، بلجيكا، كندا، امريكا او حتى بريطانيا. هذا التطبيق هذا المميزات ديالو هو ان نسبه الصرف مزيانه، رسوم الخدمة zéro، يعني ما كياخذوا من عندك والو باش كتصيفط. ولا دخلتي ال code promo علي 10 او علي 10 كما هو في الصورة غادي تستافد من واحد 10 اورو هديه فاش اول مرة تستعمل التطبيق الاخوان. المهم نبداو على بركة الله، وما تنساوش بان الاحباب ديالكم ممكن يستافدوا من الفلوس ديالهم سواء في وكالة الشعبي كاش او Cash Plus. فنبداو الفيديو ديالنا الاخوان على بركة الله. كما قلت لكم كاين واحد الضجة على بالنسبة للقضية ديال غلاء التذاكر، لكن الاخوان الخطا كنلقاه انا من الاشخاص. قبل ما نشوفوا les sites الاخوان، فالمشكل خصكم انكم تقطعوا بكري، دائما قطع بكري، حيت فاش الصيف كيوصل لصديقي الثمن كيطلع بزاف، خصوصا في داك شهر 8، شهر 7 الثمن كيكون شوية قاصح. مثلا الاخوان نعطيكم كمثال، انا قطعت اربعة تذاكر، يعني اربعة الاشخاص aller-retour للمغرب من Paris Beauvais لمدينة الرباط. من مدينة الرباط غادي نطلع لكازا، ما بغيتش نمشي لمراكش هاد المرة هادي، قلت نجرب. فقطعت الاخوان aller-retour مع جوج ديال les valises ديال 10 كيلو، ديال 10 كيلو، مع une valise ديال 25 كيلو، مع ال parking بالنسبة للطوموبيل 3 السيمانات غتبقى في ال parking ديال المطار هنايا في باريس. وهاد الشيء كامل الاخوان قطعت ب 670 اورو، داخل فيها les valises، داخل فيها ال parking، داخل فيها كلشي. ولكن قطعت في شهر 12 الاخوان لشهر 6 تقريبا، نصف شهر 6، ورجعت في حالاتي في شهر السيمانة الاولى، يعني النهاية ديال السيمانة الاولى في شهر 7. وهادشي كامل باش ندوز مع موالين الدار ان شاء الله، الا كتاب وبقينا في الحياة ندوز معاهم العيد الكبير. اللي واقع الاخوان هو بنادم كما قلت لكم كيقطع التذاكر ديالو معطل. غادي يجيو شي ناس يقول حنا ما عارفينش امتى نشدو ال congé وهادي، لا هذا ماشي عذر. قطع البي ديالك، مثلا انت كدير واحد الوليدات غادي يشدوا في شهر 6، انت باغي مثلا تهبط في شهر 8، كدير واحد التاريخ اللي انت معول تهبط فيه، كتقطع البي ديالك، كتقطع واحد البي، كتزيد واحد 100 اورو ولا 150 اورو كتزيدها باش تقطع les billets ويكون عندك يعني الفرصة او يكون عندك الامكانية باش انك اما ت annuler ال billet ديالك ويرجعوك فلوسك، اما ت modifier les dates، يعني التاريخ ديال الرحلة. ما تقولش لي اللهم تزيد 150 حتى ل 200 اورو ولا تصدق مخلص ال double ديال التذكيره او ال triple ديال التذكيره صديقي وصديقاتي. فالمهم هذا هو الشيء اللي كندير انا ديما الاخوان. فما انا كنحاول ال congé ديالي ناخذو يعني في قبل بواحد الشهرين، 3 شهور، 4 شهور، وكنقطع البي ديالي قبل واحد 3 شهور، 4 شهور، 5 شهور، كل ما قديت الاخوان. زائد الاخوان كاين واحد الحاجة بالنسبة للناس اللي كياخذوا ال congé ديالهم في الشركة، les étrangers عندكم الحق في 4 ديال الاسابيع، تقدر تاخذ 4 الاسابيع متابعه. ثانيا الا قطعتي البي ديالك فما عندهمش انهم الحق يرفضوا لك التاريخ ديال البي اللي انت قطعتي. باش نسدو عاوتاني هاد الشاشة راه كيتحل كيهبط كيتسد مع البرد. المهم راه كيقادو بشوية بشوية الاخوان. سمحني قطعت، نوقفوا واحد النقطة. كما كتشوفوا راه شريت هاد الكرسي هذا، شريت هاد الميكرو هذا، كنحاول شفتو معلق هنا، كنحاول نقادو الصوت. المهم كنحاولوا بشوية بشوية. دابا راه ما كاينش الشميشه، غادي نخلوه بحكا محلول ماشي مشكل. المهم راه بشوية بشوية. دابا راه commandيت واحد اللعيبة كتلصق اللور خضراء باش الخلفية تكون شوية مقاده، كل مرة ندير لكم شي حاجة. المهم راه غادي ندق دق الكاميرا الاخوان، باغي ناخذها ولكن قاصحة شوية. كنت باغي ناخذ واحد سوني ديال تقريبا 900 اورو ديال ال vlogات. باقي اخوكم راه باقي بشوية بشوية. كما كتشوفوا الفيديوهات ديالنا راه ماشي فيديوهات كيجيبوا ل 20000، 30000، راه بعض المرات راه 500 واحد اللي كيتفرج. الناس يعني 500 واحد كيتفرج، ويعني والميساجات يعني كتلقى امه ديال الناس مصيفطه. المهم نرجعوا للموضوع ديالنا. كما قلت لكم راه عندكم تاخذوا 4 سيمانات التاريخ. المهم قادوا الامور ديالكم وما فيها باس الا زدتي واحد 100 ولا 200 اورو باش تقدر ت annuler ال billet ديالك. المهم دابا الاخوان غادي ندوزو لل PC باش نشرحوا لكم او باش نشوفوا الاثمنه ديال التذاكر شنو دايرة، ونشوفوا الاخوان نشوفوا واش بصح داكشي اللي واقع، واش الثمن اللي كيقول بنادم واش بصح 4000 اورو، 5000 اورو، 3000 اورو ولا لا. المهم غادي نشوفوا الاخوان الشهور اللي كيكونوا هما هادوك، وغادي نديروا الاخوان 4 ديال الاشخاص، غنديروا الزوج والزوجة ديالو وجوج ابناء يكونوا 7 سنين، غادي نختاروا 7 سنين 15 عام. وراه كل ما مثلا قصيتي اقل من عامين راه كيكون الثمن رخيص. المهم اقل من عامين كيكون الثمن رخيص، وكتفوت عامين راه كيكون عنده البليصه ديالو تقريبا كيولي فحالك كيكون ناقص غير شوية. يلا الاخوان نمشيو على بركة الله. المهم الاخوان هنا درت لكم الاخوان عائلة ديال جوج ديال الاشخاص ومعاهم جوج ديال الوليدات من باغي جميع المطارات لكازابلانكا. التاريخ درت 9 شهر 7 حتى 22 شهر 7. هنا عطاتنا الاخوان 1492 تقريبا واحد 1500 اورو. زعما المهم طلع لك بواحد نديرو حنا كاع 1600 كاع بالشانطات باللعيبات ديالها كاملين. هنا كاين عاوتاني اثمنه وحدين اخرين، كاين 1514، كاين 1500. المهم حنا نديرو حنا في حدود 1500، 1500 الاخوان، عائلة من 4 الافراد، aller-retour المغرب كازابلانكا من 9 juillet 22 juillet. درت عاوتاني بحث اخر، درت عاوتاني نفس القضية باري كازابلانكا، ولكن المرة درت في 2 في شهر 8 حتى 23 في شهر 8 الصيف. يعني هنا الاخوان طلعت ب 2200 اورو، وهنا طلعت 2300 اورو، هنا 2500، وهكذا 2500 ندير حنا 2200 ندير حنا 2300 ال moyenne. اسمعني، المهم راه باقي وصلناش 3000 صديقي و 4000 اورو. هنايا هنا غادي نشوفوا l'Espagne صديقي، ما بغاش دير الدول كاملين، نتوما دخلوا قلبوا. مثلا l'Espagne حتى هي درت 4 ديال الاشخاص، 8 في شهر 7 ل 29 في شهر 7. عطاتنا صديقي كاينه الخطوط الملكية aller-retour دات 1122 اورو. هنا عاوتاني كاين هادي 1372 اورو، 1430. اسمعني، هنا الا بدلنا مثلا بدلنا التاريخ ودرنا في اوت صديقي، تمشي في 1 اوت وترجع في 22. هنا درنا معاك الجميل سيدي، شو شحال غادي تطلع؟ هي aller-retour 1200، كاينه مع الخطوط الملكية 1600، 1700، 1800. يعني هنا ما وصلناش 3000. ما عرفتش الاخوان كنتو مستقبلين ولا ما عرفتش شحال مشيتو، واش كتمشيو هادشي هو هذا ولا لا. المهم انا الاخوان غادي ندير لكم التاريخ اللي مشيت فيه انا، التاريخ اللي اختاريت انايا. شحال دابا واصل، مع العلم انني راه قطعت الاخوان هذه مده، هذه قطعت هنا وال retour خديتو هنا، ولكن باش نبدلو هنا الاخوان خديت باري voilà، خديت باري بوفي، خديت الرباط، خديت الرباط هنا. hop تسنى راه زربتو عليا هنا voilà. هنا مع الريانير الاخوان الشيا، مع الريانير هاي مع 11 دير départ، وصلت مع سميتو الثمن aller-retour 737 بلا الشنطات، بلا سميتو ال parking ديال الطوموبيل. ال parking ديال الطوموبيل زيد واحد 100 تقريبا، هي 837. زيد لي الشنطات، زيد باش تختار les sièges، زيد كلشي، غتقدر تطلع لك في واحد 1000 اورو صديقي. يعني انا صديقي وفرت 400 اورو فاش قطعت قبل من الزحام كما نقولوا. هذا ما كاين الاخوان، هذا ما كاين في هذا الفيديو هذا. نتمنى انكم وصلتكم الفكرة، ديما قطع بكري. ونجربوا باقي ما تشتي الاخوان قبل ما نخرجوا، نجربوا القضية ديال كندا، نفس كندا تورونتو، نفس التاريخ. ما غاديش نديرو الصيف حنايا، ما نديروش الصيف voilà. سمعني هادي تسمعني 3900 ديال الاورو، 4000 اورو. اما اللي درنا الصيف الناس ديال كندا 4 عائلة فيها 4 الناس، درنا مثلا حنا نديرو في شهر غير شهر 7، مثلا نديرو 8 في شهر 7 وال retour يرجعوا نهار 29 في شهر 7 بلا ما ندخلو شهر 8، حيت شهر 8 غادي يتقصحوا بزاف. نشوفو شحال الثمن غادي يوصل عندهم. voilà بقينا في 4 تقريبا 4000 اورو، 4000 اورو. وشوفوا واش عندهم، لي عندهم واحد اغلبية عندك l'escale واحد. المهم عندك l'escale واحد في juillet 4000 اورو حتى هي. الناس ديال ميريكان حتى هما غادي يختاروا نيويورك، voilà نفس التاريخ حتى هي غادي نديرو نفس التاريخ، 4 ديال الاشخاص. Aller-retour 4 ديال الاشخاص في شهر juillet. ما كاين باباتي لا طلع 10000 دولار، لا 10000 دولار لا والو. بنادم كيزيد فيه بزاف الاخوان بعض المرات، كيما كتشوفوا ما كاين لا 12000 لا 10000 لا 20، كاينه هنا 3665 aller-retour. العائلة في عندها جوج ديال الناس، حنا كاع نديرو 4 ديال، نحيدو هذا ونحيدو هذا ونديرو 4 الناس adultes، يعني كاملين بعقلهم كاملين بوراقيهم. شوف شحال توصل هنا راه. voilà الاخوان بقينا في 4000 تقريبا، وصلوا واحد 5000 اورو. غا عندي حنا تجيك واحد 6000 دولار aller-retour 4 ديال الناس. ماشي النص ديال المبلغ الاخوان اللي كيهضر عليه بنادم ديال 12000 دولار 10000 دولار. هذا ما كاين، هذا هو الواقع قدامكم الاخوان. وباش ما كنشاركونا الاراء ديالكم فانها تهمنا. والسلام عليكم. وبطبيعة الحال ما تبخلش ورك على واحد j'aime، راك ما خاسر والو صديقي، ما خاسر والو، ما غاديش يحيدوا عليك، ما غاديش يزيدوا عليك فلوس الضريبة، ما غاديش يجيو عندك البوليس. راه دير j'aime ودوز وغمض عيني كاع الا كنتي ما حاملش ديرها. السلام عليكم الاخوان.